صباحكم هنا وسعادة ورضا. جمعة مباركة عليكم وعلى أمة محمد عليه أفضل الصلاة وأزكى السلام. قومي النهاردة كده الجمعة واعملي فطار على السريع. كان معانا قرنبيط كده، لا ده مش قرنبيط، ده فراخ بانيه، دي فراخ كنتاكي، ده حاجة كده مدلعة نفسها. ده فراخ الغلابة يا جماعة. والله العظيم قرمشة جبارة، طعم وشكل وريحة ما حصلتش حاجة كده تفتح النفس على الصبح. جوزك في الشغل، يوم الجمعة ده بقى يوم مميز، هتعملوا الطبق الجميل ده بقى مع الحبشتكنات اللي حواليه. يا سلام، نسمي الله كده ونصلي على الحبيب ونشوف عملنا الطبق العظمة ده ازاي. كان معانا قرنبيط، عملنا نصها مخلل ونصها التاني قلنا ايه اما نستفيد منها. تمام تمام. جبنا البولة زي ما انتم شايفين كده وحطينا فيها 3 معالق من الدقيق ومعلقة كبيرة كده هرمية من النشا، وكمان ضفنا عليها عدد بيضة واحدة بس لان الكمية عندي قليلة. كل ما تزودي في الكمية بتاعة القرنبيط بتاعك تزودي في عدد البيض، في عدد الدقيق، على حسب ايه الكميه اللي موجوده عندك. وكمان خدت كده من الفريزر حبه كزبره وشبت، ولو طازه يبقى حاجه كده عظمه بجد. بس ما فيش خلاص قضى الغرض يعني. وبعدين حطينا فلفل اسود وكزبره وكمون وملح، وقلبنا كل الكلام ده مع بعضه لحد ما يبقى معاكي العجينه مع اللي معاكي دي تبقى حاجه سايله كده، مثلا زي ايه نقول زي عجينه الكيك كده. فاهمين يعني؟ مثلا لا هي ميه قوي ولا هي ايه، ولا هي جامده، هي متكتله قوي كده ان انت متعرفش مثلا تكون زي العجينه بتاعت اللي هي العيش، لا تكون حاجه كده ايه زي الكيك. كمان ضفت عليها كمان كركم طبعا عشان اللون، وظبطت الميه بتاعته كده، وهقلب كل الكلام ده ببعضه. ولو عندك مضرب سلك يبقى حلو جدا، بس كان فوق بصراحه وكسلت ان انا ايه اطلع اجيبه. تمام تمام. قلبنا كل الكلام ده ببعضه، وبعدين جبنا القرنبيط بتاعنا، هو ده بقى ايه القوام اللي انا عاوزاه. اهو جبنا القرنبيط بتاعنا بقى، وهبدا احط فيه القرنبيط، ولا بقى ولا مراحل بقى تزهقك، ولا من الدقيق للبيض للبن مش لا، كله مع بعضه في بوله واحده. والنتيجه شفتها في اول فيديو، قرمشه جباره، حاجه كده ما شاء الله عظمه. اهو تمام كده تمام. وفي قلب الزيت بقى يا معلم لحد ما تخلصي الكميه بتاعتك اللي تماسكت معانا، واشتالت كمان القرنبيطه، اشتالت من العجينه اللي انا عاملاها دي، او من الخلطه اللي انا عاملاها. جبت الطبق بتاعي كده عشان حاجه تفتح النفس بقى، وقطعت فيه خضار، وهبدا اطلع القرنبيط بتاعي. قرمشه جباره، لون تحفه ما حصلش، كله في بوله واحده، مش هتزهقي. مش هتقولي مثلا من طبق لطبق لطبق هوسخ كل الكميه دي، لا الموضوع كان سهل وبسيط جدا. واسلقيها كمان نص سلقه كده، وحطها في الفريزر، وطلعي وعباها في الكيس اللي هي الحافظات اللي انت بتستخدميها يعني في الفريزر. هتطلع معاكي بنتيجه جباره، حاجه كده عظمه ما حصلتش. جمعه مباركه عليكم يا رب العالمين. اللهم صل وسلم وزد وبارك عليك يا حبيبي يا رسول الله. ما تنساش لايك وشير للفيديو، وقولي بتشوفوني من اي بلد. بحبكم في الله.